السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مع قناة مستر النوب. النهاردة إن شاء الله هنستكمل مع بعض خلافة عثمان ابن عفان رضي الله عنه وأرضاه. في البداية عايزين نعرف متى ولد. ولد بمكة بعد مولد النبي صلى الله عليه وسلم، اللي هو كان يطلق عليه عام الفيل، بعد عام الفيل ب5 سنوات. وهو نسبه عثمان بن عفان ابن أبي العاص الأموي القرشي. إسلام. اتصف بالخلق والحياء والكرم فأحبه الناس، لذلك عرض عليه أبو بكر الصديق الإسلام فأسلم، وكان من ضمن العشر المبشرين بالجنة رضي الله عنه وأرضاه. شارك مع الرسول صلى الله عليه وسلم كل غزواته ما عدا غزوة بدر، وذلك لمرض زوجته، فجلس لجوارها بإذن أو بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم. هنا يجي لنا سؤال: حات دليل إن عثمان ابن عفان لم يبخل قط على الإسلام ونصرته، حيث أنفق ماله على تجهيز جيوش المسلمين في غزوة تابوك، وكان ينفق على الفقراء والمحتاجين، كما حدث أيام خلافة أبي بكر عندما تعرض المسلمون لقحط شديد، فوهب عثمان قافلة محملة بالبضائع للفقراء المدينة. عندما تم اختيار من سيخلف عمر بن الخطاب، اختار عمر 6 من الصحابة ليختار المسلمين منهم من هو أنسب، وكان هؤلاء ال6 هم عثمان، علي، عبد الرحمن، سعد، طلحة، والزبير. وأيضا كان يشارك مع هؤلاء ابن عمر، ولكن في المشورة وليس له من الأمر شيء. فتنازل بعض الصحابة عن الترشح واستقر الأمر على عثمان، ثم بايعه المسلمون بالمسجد. تعال نشوف بقى أهم أعمال عثمان ابن عفان. أول حاجة كتابة القرآن في مصحف على لغة قريش. أمر عثمان زيد بن ثابت بكتابة القرآن في مصحف واحد وبلغة واحدة، بسبب اختلاف المسلمين في قراءة القرآن، لأن دخل في الإسلام أجناس كتيرة غير العربية. فطبعا اللي بيتكلم بالفارسي واللي بيتكلم بالرومي دول مسلمين دخلوا في الإسلام، ولذلك أمر بكتابة القرآن في مصحف واحد وبلغة واحد، طبعا بسبب اختلاف المسلمين في قراءته ولدخول غير العرب في الإسلام، حتى تتوحد قراءة القرآن في كل قبائل العرب والبلاد المفتوحة. إنشاء البحرية الإسلامية، حيث أمر عثمان معاوية ابن أبي سفيان والي الشام وعبد الله ابن أبي الصرح والي مصر بالتعاون مع بعضهما لبناء أسطول إسلام. طيب، إنشاء عثمان بن عفان أسطولا إسلاميا بحريا، إيه السبب؟ لصد هجمات الروم على سواحل مصر والشام، وترتب على هذا الأسطول تأمين حدود الدولة الإسلامية برا وبحرا. الفتوحات الإسلامية في عهد عثمان، طبعا تم فتح جزيرة قبرص، قاد معاوية المسلمين لفتحها بقيادة معاوية ولإيقاف هجمات الروم على سواحل مصر والشام. يبقى هنا هنبدأ في الجدول ده هنوضح الفتوحات اللي كانت في عهد عثمان ومين كان القائد بتاعها. يعني فتح قبرص كانت على يد معاوية ابن أبي سفيان 28 هجري. أرمينيا على يد حبيب ابن مسيلمة 25 هجري. إفريقية اللي هي تونس على يد عبد الله ابن أبي الصرح، برضو دي كانت 28 هجري. النوبة أو بلاد النوبة برضو على يد عبد الله ابن أبي الصرح 31 هجري. معركة ذات الصواري. معركة ذات الصواري كان سببها إن الروم جمع عدد كبير من السفن الحربية، فيما يقرب من 500 سفينة لمحاربة المسلمين. فكانت الأحداث أن تجمع الروم بسفنهم
لمحاربة المسلمين، وأمر عبد الله ابن أبي الصرح بالتوجه إليه، وتم تدمير أسطولهم وقتل آلاف منهم. وسميت معركة ذات الصواري بهذا الاسم بسبب كثرة صواري الملك، اللي هو الشروع بتاع المركبة التي اشتركت في تلك المعركة. وكانت نتائج تلك المعركة تدمير أسطول الروم وقتل آلاف منهم. ما نتائج بقى الفتوحات في عهد عثمان اللي احنا اتكلمنا عنها كلها؟ تأمين حدود الدولة غربا حتى تونس إلى إفريقية، وجنوبا حتى النوبة، وشمال حتى أرمينيا، وكثرة الخير في عهد. وفاة عثمان طبعا بسبب حدوث الفتنة في أواخر عهده، دخول عبد الله ابن سبأ، وده كان يهودي الإسلام، وهو كان حاقدا عليه، وكان ينتظر الفرصة لكي يشعل الفتنة بين المسلمين وهدم الدولة. وانضم إليه مجموعة من المنافقين، وطالبوا عثمان إن هو ينعزل عن الخلافة، ولكن عثمان رفض. فحاصر المتمردون منزل عثمان، اللي كانوا بيطالبوا عثمان بالعزل والتنازل، وتسلق أحدهم دار بيته وقتلوه وهو يقرأ القرآن الكريم. وإلى هنا انتهى الدرس، ونلتقي إن شاء الله في حلقة قادمة. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.